دركي bouton نخرج لك كل شيء. المهم المهم داك ال contour ضربتو هنا. انا ماما ال contour يجي شوية الفوق، معليش بصح نبان. لا لا، زوينة زوينة مسكينه، زوينة زوينه. vert ولا bleu؟ vert ديك اللي نديرها انا بزاف. شكون عيط لي؟ oui bébé، ça va؟ الحمد لله، كيف شغلك؟ الحمد لله. اسكتي اسكتي. ودرتي عملية التجميل؟ درتهم في دبي بدراهمك اللي كليتهم لك. انا نخرج مع واحد يصرف عليا ونروح ندير عملية التجميل باش يجي واحد اخر يصرف عليا اكثر منه. هاكا نتوما تبغوا عملية التجميل، متحشموش. الحمد لله. يا رقدتي شويه؟ ça va مع الخدمه؟ مازلتي خدامه؟ لا انا هكا لا مفهمه طريقه. انا ما عنديش الوقت نروح عندها يصرف عليا، وانا صحابي يصرفوا عليا. كلمة صح تنقال. واحد منهم ال ex، راجل كيصرف على المدام عارفين بلي يبغيها. راجل عمره ما يمد دراهمو في بلاصة ما يبغيهاش. كاش منها كيما حنا الشيرات شوي شوي. روحي رقدي مالا، صاي مالا ما تخرجيش اليوم صاحبتي، روحي رقدي. ما لك عايه ما نخرجوش normal. تخرجيش ديما نجي انا نخرج من واه يصرف عليك normal. الراجل يصرف عليك كي كنت تبغيه، بعدين كي يقول لا على كنت تصرف عليه يقول كتشوفني. مكاش منها، راجل عمرها ما تشوفه مادام يصرف عليها. يصرف على وحده يبغيها. الراجل كي يبغي نهار اللي يكون يعطي هادو الرجالة لكم هنا قولوا الصح، كي يعطوا المدام كبسة 200 بنت ما تكبش. صاي ما نهدرش. الراجل باش يعطي للمدامه لازم يكون يبغيها من الاخر. كاش تاع صرفت عليها parce que غاضتني وما كاش عندها ولا طلبت ولا كاش منها كاع، غير نسي باش يعطيك هذيك بال 10 مليون كاع خطره. انا راني على ال ex ويلي يسمع اسم نجوى يبدل الطريق. لازم تكوني شابه باش يصرف عليك. صرفوا على الجيرانات رجعوهم شابات. وما حنا وما كان عندنا شوية زين نحلاو، وما كاين حنا فينا الفال، بصح يصرفوا normal يبغوا. لازم تكوني لا شابه لا والو. الراجل يصرف normal على وحده تدخل شبوب حنبوك. واه قالت لازم تكوني شابه، ماشي عليا انايا. زهر الكلبة قال لك زهر الزينة في الحما وزهر الشينه في السما. علاش الشيبانيه اللي راه معاها دروك شابه؟ الراجل يصرف على وحده يبغيها، لازم تعرفوها. الراجل ما يمد الوحدة دراهم لازم يكون يبغيها. كاش منها تاع مديت لها عاونتها ولا درت لها، لا surtout وحده ما توشاهاش بعيدة ويعطيها في الدراهم، هذا يبغيها، هذا عاشقها. هادو لازم تعرفوها. حنا كاع ما نشوفوش دراهم، نشوفو غير بعينينا. لا اختي ديري العز يجيك العز. يكون يبغيها وعجباتها على وحده تصفق لهم.